السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا هذا المحرك متاع المكيف متاع الميغان ولا متاع السينيك ولا كيفاش نفكوه. ما فيه شيء سهل، هو فيه بولونة 2 3 بولونات شادينه 3 بولون دي تيب دي غاز زعبتين متاع غاز هذوما، وعندنا الطوندور هذايا متاع كروا نهزوه الفوق، هذايا ناخذوه الفوق شويه، ناخذوه الفوق شويه ونحو الكروا، يعني سهل ما فيش حتى شيء. يعني جميع السيارات نفس العمليه، يا تلقى 4 بولونات يا تلقى 3 بولونات يا وزوز جعبيه تلقاهم الفوق، تجيب الفوق ولا بالجنب وكلها من قدام. هذا مثلا تلقاهم، هذا مثلا الجعب نتاعهم فوق، التيب نتاعهم فوق، يعني 4 بولونات تلقاهم شادينه 4 بولون ودي تيب دي غاز وكروا اللي توندر لمام موديل. يعني هذوما المحركات نتاع المكيف نتاع اي نوع من السيارات تلقاهم نفس التركيبه، يعني نفس المكان ونفس التركيب. يعني هذا مثلا زاد في الاتش دي، هذا في الاتش دي زاد كيف نفس الشيء، تلقى زوج تيبات من فوق، هنا زوج تيبات هذوما من فوق، عندك زاد كيف 4 بولونات مسكوب او 3 ولا 4 كل موديل كيفاش، وعندك كروا من قدام اللي هي بالطوندير، هذه اللي هي تاخذها لفوق، تنزل عليها بالمكان هذا تاخذها لفوق وتفك الكروا، تفك السبته. يعني هذا محركات نتاع المكيف نتاع السياره، يعني سهل جدا، يعني تري سامبل. انما المكان في وسط السياره يكون ضيق، هذاك مشكل اخر. هذا موديل اخر زاد اللي هو محرك نتاع المكيف او موتور المكيف او كومبرسور دي كليماتيزير، 2 تيب من فوق اللي هما جعبتين من فوق و4 بولونات وسبته شادينها، ما فيهاش حاجه كبيره، ماهيش اشكاليه، نفس الموديل كلهم، يعني ماهيش صعيبه، يعني سهله ما فيهمش حتى شيء. انما انت والمكان تاع موجود المحرك هذا نتاع المكيف. هذا موديل اخر كيف زاد، حتى هو 2 خراطيم من فوق و4 بولونات يشدوا المحرك نتاع المكيف وسبتها من قدام عادي ما فيهم شيء، يعني مش حاجه صعيبه. هذه عندنا كومبريسور نتاع رينو ميغان، فيه حس في الرولمون، نحاول نفكوا الرولمون نوروك كيفاش تفكوه، ومن بعد في الكهرباء كيفاش تركبوه. نجيبوا 3 بولونات، زوز ديويت وواحد كبير، نجيبوا يعني 2 بولونات هكاك نحطوهم في الترو هذوما، في القب هذوما، وحاجه تتك عليهم باش تحل. هذا نحط البولون نضرب عليه شويه المفتاح، نضرب عليه مفتاح ملتي بون ونحلوه. شوف العمليه كيفاش تصير. العمليه نحط 2 بولونات هنا اللي هما في القب نتاعهم باش تتك عليهم البولونه هذه، نحطوا 2 هنا ونحطوا عليها هذه باش نتك عليها باش نجم نحل. باش نجم الواحد يبدل الرولمون تاع الكومبريسور.
هيك حلو البولون. استنى البولون حلو هيك. هاك غير البولون نحو لراس ده. واخذروه بعد ما نحل البولون نجبد كيفاش. شفتوا بعد ما نحينا البولون الوسطاني، هذه نجم نخرجوه بصوره تامه. هذه القطعه اللي هي وقت تنزل انت على الفلسه يعني في السياره، هذه يعمل كلاكاج، يعني تسمعه يضرب، لان هنا فما كورون، فما سيركوي نتاع كورون كي تذكير يخطفها باش يولي يدور الكمبرسور من داخل، لان مش هذا يدور الكمبرسور، يدور الكمبرسور هو هذا البولون الداخلاني هذا. نشوف فيه هاي كمل الحين. نجيبوا بانس كليبس. ثم غادي كسر كليبس. هذا سيركليبس يكون موجود هنا، نجيبوا فانس نتاع سيركليبس ونفكوه. تراك ديكلي فوق. اذا كان هو سهل تنجم تخرجه هيك بسهوله تام، وكان هذا لازم تحط له شويه زيت فران ولا شويه ديكريبون، خليه شويه باش كي تبدا يخرج معك. طبعا ما نحينا السيركليبس هذا اللي شد الواحد، نعطوه ضربه منه ونخرجوه يعني بشويه بشويه بسياسه هذا كوريه هذيك فيها شيء حديد مصاص. هذه البولي اللي هي فيها رولمون وفيها المشكله نتاع يعني اللي مش هذا الكليماتيزير، هذا الكمبرسور ما عنده دخل بالعمليه. هذه بوبينه اللي باش يخدم عليها الذكير، هذا اللي يخدم عليها البولي هذه، وهذه الرولمون اللي عندنا فيها المشكله اللي هي باش نبدلوها، اللي هي شد باش نحاول نبدلوها. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.